السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم التشبيكه اللي طلبوها مني بزاف ديال البنات. ما المقادير راه عندي في القناة شهيوات ام هدى، ان شاء الله تابعوا معايا من الاول حتى الاخر. وجدت معاه شوية ديال الحريره، وراكم عارفين داكشي اللي تحتاج رمضان، بلا ما نقول لكم. الله يدخل علينا رمضان ان شاء الله بالصحة والهنا يا ربي، الله يبلغنا رمضان. ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو. ما شاء الله غادي نشارك معكم غير التشبيكه، ما المقادير راه عندي في القناه، تبعوا معايا. تنديروا 4 و5 تنقطعوا. تنحطوا 2 على 2 وتنقلبوها، وتنحط نجيبوا هذه تنحطوها على الثالثة. تنجيبو 2 على 2، وهاد الثالثة هادي تنجيبوها هنا. هادي ساهله ماهله، كلشي يدير هادي. تنسدو من هنا مزيان وتنجرو بحال هكا وتنسدو. نقطعوهم نقادو هكا. الا كانوا هاد الودينات طوالين بزاف نقطعوهم بحال هكا. هادي فيها 6، خاص تكون عندي 5. وهاد الثالثة تنرجعوها هنا، تنجيبو هاد الودينه مع هاد الودينه هادو ونسدوهم هكا مزيان. غادي نزيد معكم هادي، صافي غادي نبقاو هكا ان شاء الله حتى نكملوها كاملة. هذيك الساعة من غنبدا نقلي عاوتاني غادي نشاركها معكم البنات المبتدئات. راني عندي حطاها في القناة، كاين اللي ما شايفهاش وتيسولوني على الشباكيه. دابا الشباكيه ديالنا كملتها، بعد ما كملتها دابا ان شاء الله غادي ندوز نقليها وغادي نشارك معكم حتى القليان. واخا راني كما قلت لكم راني حاطاها وكاين الناس اللي طلبوني عليها بزاف. دابا بعد ما كملنا دابا ان شاء الله غادي ندوزو نقليو. بعد ما خليت الزيت يسخن مزيان، ملي تخليوه يسخن مزيان نقصوا عليه العافية، حيت القليه الاولى راه تتعطل شوية ولكن نقصوا عليها العافية باش ما تشلبش وتبقى من الداخل خضراء. ملي يسخن نقصوا عليه. ما تكونش العافية ناقصه بزاف، ما تكونش طالعه بزاف، moyen باش ما تخطفش لكم تشهلب لكم وتبقى من الداخل خضراء. وعندنا واحد المغرفه العسل، وواحد هذه ديال العسل، وهذه ديال خلوها نقية للزيت، ما نقيسوهاش بالعسل باش الزيت ديالها باش العسل ما يتحرقش لينا. العسيله ديالنا ها هي باردة، ما تسخنوهاش باش تجي لاصقه في الشباكيه، ما تسخنوش العسل، خليوها هكا حتى تكون باردة وثقيله، راه تجي الشباكيه شاربه العسل وتتجي مجعبه من الداخل. غادي نكمل ان شاء الله القليان وغادي نرجع معاكم. انا بعد ما كملت الشباكيه ديالي بالقليان بقات لي غير هاد القليه هادي، بقات لي غير هاد القليه. الشباكيه ديالنا هي شوفوا كي جات، تبارك الله جات زوينة. نتمنى من الله تعجبكم، الا عجباتكم شاركوا مع الاحباب والاصدقاء، وما تخلاوش علينا باللايكات ديالكم. الى اللقاء ان شاء الله في فيديو جديد.